لاباس عليكم بخير. نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. هذا الفيديو هذا هو خاص يعني باللباس التقليدي ديال البنات الصغار. فانا خيط شي بياسات هكايا بالماكينه، غير خياطة الماكينة عادية، وقلت نتقاسم معكم هاد البياسات هادو كيف ما كتشوفوا. فهذا ثوب ساتان عادي وخدمته بالسفيفه هكا ب l'argenté والعقيدات بلديين simple، جاي هكايا هابط. شفتوا؟ ودرت له هاد الزواقات هادو كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للي تيهمها الامر، الا بغيتو نشارك معكم كيفاش خدمت هاد الدولارات هادو ان شاء الله نخدمهم معكم. ودرت لهم دوك العقيقات هكايا الوسط، فهو جا خفيف وزوين وتيطلع يعني رخيص، ماشي شي ثمن اللي هذا. هكا وغديري ليه بليغة هكايا ب l'argenté يجي زوين. وغندوز معكم لواحد البياسه واحدة اخرى خدمتها نيت بالماكينه. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا معايا البياسه الثانية ولا القفيطين الثاني، فهو عادي وبسيط، والثوب ديالو هو ثوب مبره، المبره المزيانه يعني ديك الغالية المزيانه. فماشي شريت الثوب هكا وخيطو. الثوب هذا البنات كنت درت به جلابه لراسي، يعني شحال هذه اللي كنت قديتو درت به جلابه، يعني لبستها مع جاب الله وصافي وضيقت عليا، زدت شوية في الوزن صافي مابقاش تجيني. وباش ما نضيعوش فانا عاودتو فتقتو عاودتو هكايا على شكل قفيطين كيف ما كتشوفوا معايا، قفيطين صغير ها هو. شفتوا الثوب ديالو باقي زوين، وخدمتو بهاد السفيفه هذه كيف ما كتشوفوا مخلطه ما بين ال doré و l'argenté والعقيدات هكايا بعقيدات بلديين. ودرت له هاد اللصقات هادو راهم كيتباعوا، شفتوا؟ فكيلصقوا غير بالحديده. بالنسبة للاخوات اللي بغاو يخدموا هاد الموديل وما عرفوش يلصقوا هادو، كتمشي غير لل dégraissage كتوريه الرشمه فين بغيتي تحطيها، هو كيحطها وينزل عليها الكوايه صافي كتلصق في الثوب. وبالنسبة لليدين خدمتهم هكايا صغار، شفتوا؟ وجا بهذا الشكل هذا. فانا كنعطيكم هكايا افكار حتى بالنسبة اللي بغات تعاود هكايا شي ثوب ديال شي جلابه هكا ما يعني عاجبها وما سخاتش بيه وعندها شي بنيه صغيرة، علاش لا ما تعاودش تخدمو كيف ما كتشوفوا معايا. فهو تيجي زوين في اللبسه. خلاص دايرة له حزام ب l'argenté، وكاين الحزام ديالو بصراحة غير ما عرفتش فين تالف داكشي باش ما حطيته لكمش. وقفيطين ب l'argenté، حتى الذهبي غادي هذا عفوا البلغه ب l'argenté، حتى بلغه بالذهبي غتجي زوينة لان فيه الذهبي حتى في السفيفه وفي هاد الرشيمه هادي. شفتوا؟ كنتمنى انكم تكونوا خديتوا افكار واستفدتوا من هذا الفيديو هذا. فرمضان على الابواب، اللي عندها شي جلابه يعني تعاودها لبنتها علاش لا، الا كانت ثوب مزيان وجلابه ما بقيتيش تلبسيها علاش لا. الى عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوش تشتركوا معايا في القناة ديالي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وتخليوا لي التعاليق ديالكم وديروا لي j'aime. وشكرا لكم والى فيديو قادم.